راكم تشوفوا يا الشعب، يا بني قعقاع، انا نحبكم، انا الحب تاعي ليكم راه يتعدى كل الحدود. ماهيش histoire تاع قفطان مغربي، خيط الروح جزائري، قفطان ترك، j'en ai rien à foutre de tout ça. Moi je vous aime proprement, en dehors de tout ça y est. انا je vous aime, j'aime mon pays، نحب بلادي. يا ربي يا ربي يعطي العز لبلادي، يا ربي ان شاء الله الشبيبه وكل يوليو لاباس بهم، ان شاء الله اللي هنا يوليو يحرقوا لعندكم يا ربي. والله غير كلام من القلب. علاش ما نوليش لبلادي؟ علاش قاعده انا هنايا نخلص في les impôts وعايشه بالذل؟ علاش ما عنديش عنعن في البلاد وفيلا ونفرشه قلاويه هاه قدام السمش ونقعد نتقوقح؟ علاش عليا؟ علاش الغربه؟ علاش هادو ما يتغربوش وانا نتغرب؟ علاش؟ واش هما خير منا؟ العداله الاجتماعيه. السلام عليكم، نموت عليكم.